يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. من أنت هل أدريك أنت ملك لهذا البلد هل أنت متسائل من ليس لديه نقود. عاشقتي أعرف أني ملك لهذا الموطن حقا لا أني أملك حتى درهم يا زوجي. عاشقتي أعرف أني ملك لهذا الموطن حقا لا أني أملك حتى درهم يا زوجي. بين ابني عبد العزيز وزوجته هذا الحوار استمعوا قول خليفة لزوجة فاطمة. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبي شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. من أنت هل أدريك أنت ملك لهذا البلد هل أنت متسائل من ليس لديه نقود. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. قد صار ابن العزيز بعد تبلى مرتب الذي فقيرا يترك عيش الفخر الأموي. في يوم جاء عجوز تطلب عمرا لتجديد مسكنها تسكن فيها عون خليفتها. سيدتي خبر لي من خبر أين منزل عمري نبئني سيدتي عن دار خليفتنا. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. مصغية قول عجوز قالت فاطمة هي مبتسمة استرحي أخبري قصدك هذا بيت عمر. هل هذا الكوخ البالي بيت خليفة ابن العزيز لست أرى كوخا مثل بيت خليفتنا. قد سن خادم قوم سنن عظمى غير مثيل ابن العزيز صار رئيس الدين إلى الأبد. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي. يا زوجي هل في أيدك ربع الروبي أشتري عنبا في قلبه شوق أن آكل سنبل ذي عنبي.